Wie wenn es 0-0 wäre. Ich glaube, das ist ganz wichtig zu wissen, weil wir auch wissen, dass Esperance beim Hinspiel auch die eine oder andere Möglichkeit gehabt hat und dementsprechend auch das Spiel hätte ausgeglichen gestalten können. Also darum ist für uns sehr wichtig, dass wir den Fokus bei uns haben, dass wir konzentriert sind und so wie jetzt die Mannschaft die 2-3 Tage trainiert hat, bin ich überzeugt, dass wir das auch auf den Platz bringen. في البداية أنا عايز أقول إن إحنا داخلين ماتش إن شاء الله بكرة والنتيجة بالنسبة لنا 0-0 ولازم نخش بالعقلية دي لأن المباراة الأولى أظهرت لينا إن الترجي كان خلق فرص كان عنده خطورة في بعض الفرص كان في بعض اللقطات من المباراة كان كمان الترجي ند لينا وكان المستوى متقارب فبالتالي إحنا مش هنستهتر أبدا بالمنافس منافس قوي فريق كبير وإحنا ناخد الأمور بجدية لازم نكون مركزين جدا محددين أهدافنا كويس وده اللي انا شفته كمان من اللعيبه اليومين اللي فاتوا ان هم كانوا في قمه تركيزهم في التدريبات وعشان كده ان شاء الله متاكد ان هم بكره هيكونوا في قمه تركيزهم. طبعا ما فيش حاجه اسمها ماتش سهل وماتش صعب. احنا خلصنا اول شوط واشتغلنا وحضرنا للشوط الثاني ويعني الفرقة الحمد لله احنا ركزنا كويس ومحضرين كويس وان شاء الله نعمل نتيجة كويسة ان شاء الله الشوط الثاني. Das ist natürlich wichtig oder genau ist ein wichtiges Spiel für uns, aber wir haben wie gesagt ein großes Kader mit viel Potenzial und wenn einer ausfällt, wenn einer verletzt ist, dann muss ein anderer einspringen und er muss dann auch Leistung bringen und ich bin überzeugt, dass das morgen auch der Fall sein wird. عندنا قائمة كبيرة من اللاعبين كلهم على مستوى عالي بالتأكيد الشناوي لعيب مهم بالنسبة لنا ولكن قائمة النادي الأهلي كل واحد بيلبس فانيلة النادي الأهلي لعيب كويس لعيب كبير ويقدر إن هو عنده من الإمكانيات إن هو يقدر يعوض عندنا حراس تقدر تعوض غياب الشناوي إن شاء الله سواء بكرة أو حتى بعد كده. Mannschaften mit einem großen Vorsprung dann zum Gegner zum zweiten Spiel hingefahren sind und dann noch eine größere Niederlage angefangen haben und sich dann der Gegner qualifiziert hat und das wollen wir absolut verhindern. هو قطع كلامي على طول في وسط السؤال وقال ده بالظبط اللي انا مش عايز يوصل ولا ده طريق تفكيري خالص احنا قلنا ان الماتش زي ما هاني قال ماتش مهم احنا نازلين بكره الشوط الثاني من ماتش عملنا منه شوط واحد بس لسه ما تاهلناش هناخد الامور بجديه ولازم ناخد الامور بجديه واحنا عارفين وشفنا في اوروبا نتائج كتير حصلت ان فرق قدرت تقلب النتيجه وتقدر انها بره ارضها تكسب بنتيجه كبيره واكتر كمان من الثلاثه انا مش ناويين خالص ولا في تفكيرنا ان احنا ناخد المباراه دي ان احنا تاهلنا احنا لسه ما تاهلناش الامور بكره بجديه تامه ما فيش حاجه اسمها ان احنا ناخد الامور بالشكل ده guter weiß ja noch gar nicht wer morgen auflaufen wird also ist das natürlich auch eine Frage die ich jetzt noch nicht beantworten werde oder kann weil wir auch noch eine Trainingseinheit haben ja also grundsätzlich ist so dass wir jetzt auch die Tage vor diesem Spiel konzentriert gearbeitet haben. Natürlich auch mit Freude, aber nicht jetzt irgendwie mit Überheblichkeit oder Hochnäsigkeit, damit wir das Spiel jetzt völlig falsch angehen könnten. Ich habe auch in Besprechungen immer wieder darauf hingewiesen, dass das erste Halbzeit ist und dass wir zwar gewonnen haben, aber das kann sehr schnell wieder kippen und von daher, was ich am Anfang gesagt habe, müssen wir ins Spiel gehen, wie wenn es 0-0 wäre. وحضرتك لسه مش عارف التشكيل وانا كمان لسه مش عارف التشكيل ما عندناش غيابات على فكره خالص الحمد لله وبالتالي ما موضوع ان انا هريح ناس او ان انا هغير لا مش وارد حاليا خالص في دماغي لسه ما حطيتش التشكيل لسه عندنا تمرين النهارده بعد تمرين النهارده هقدر احدد قائمه المباراه واقدر ان انا اشوف مين اللي هيلعب لكن تاني مره تانية انا بكرر احنا مش بنتعامل مع المباراه دي خالص انها مباراه تحصيل حاصل احنا بنتعامل مع المباراه بمنتهى الجديه وانها شوط تاني دي محاضراتي مع اللعيبه الايام اللي فاتت اللعيبه كانت مركزه بتتمرن كويس بيتمرنوا باستمتاع لكن احنا ما عندناش لا تعالي ولا غرور الكوره ما فيهاش ان الواحد يتعالى عليها ممكن اي حاجه تحصل وده احنا مش عايزين نسمح بيه وبالتالي احنا مركزين في هدفنا
تشكيل اكيد مش هعلنه دلوقتي ولا هقوله دلوقتي، وانا في وارد خالص في حساباتي ان انا اعمل تغييرات. مفيش ماتش سهل، وبعدين احنا في نص النهائي يعني كل اللعيبه مركزه وكله يعني في اعلى تركيز. فريق ترجي فريق كبير واحنا كلنا بنحترمه، كلنا اشتغلنا وحضرنا للماتش ده كويس جدا جدا عشان الماتش ده مهم جدا بالنسبه لنا، وما اعتقدش ان في حد بيفكر غير كده يعني. بس هو ده تفكيرنا في الماتش، ان كله مركز وده ماتش كبير بالنسبه لنا. Ja, Percy war natürlich ein bisschen schwierig. Als wir angefangen haben hier, war er verletzt, hatte eine Muskelverletzung. Wir haben ihn zurückgebracht, er hat dann wieder gespielt und ja, nach wenigen Spielen hat er schon wieder eine Muskelverletzung gehabt dann. Und ja, er war natürlich auch ein bisschen ungeduldig, weil er, als er dann wieder fit war, wollte natürlich immer spielen, er wollte immer von Anfang an spielen, wollte immer 90 Minuten spielen, wie alle anderen Spieler eigentlich auch. Und ich musste ihn dann ab und zu ein bisschen bremsen oder mal eher ein bisschen eine Pause geben. Aber er hat sich dann natürlich weiterentwickelt. Also er hat natürlich auch durch unseren Staff hat er gut trainiert, hat gute Arbeit gemacht. Er hat im Training auch, das ist natürlich auch immer dann intensiv, wenn wir trainieren, da war er auch immer gut mit dabei. Und jetzt ist das seine Leistung, die er bringen kann persönlich, weil er die Kraft und Power hat. Und natürlich auch die Mitspieler, die um ihn herum spielen. Die forcieren ihn natürlich auch, die helfen ihm auch. Und das ist jetzt aktuell, passt das sehr gut zusammen. Dann das zuerst und dann. Ja. الجزء ده الاول على بيرسي وبعدين نخش على الجزء الثاني من السؤال. بالنسبه لبيرسي، احنا اول ما مسكنا الفرقه كان بيرسي مصاب اصابه عضليه، رجعناه تاني بعدين بعد فتره صغيره لعب ماتشين او ثلاثه وراح متصاب اصابه عضليه تاني، فبدانا ان احنا نعمل له برنامج مخصوص عشان يرجع بشكل صحيح، ان احنا نستفيد منه اكبر استفاده ممكنه. هو كان في الاول مشكلتي معاه اكتر كمان ان هو ما كانش صبور، عايز اول ما رجع من الاصابه الثانيه عايز يلعب 90 دقيقه مره واحده، عايز يلعب على طول ويشارك. انا كنت لازم افرمل ده عشان اقدر ارجعه خطوه بخطوه لغايه لما اقدر ارجعه لمستواه تاني. بمساعده الجهاز الفني اللي معايا قدرنا ان احنا نرجعه تاني ونطوره في ادائه، ان احنا نطلع منه احسن حاجه. لكن ما ننساش برضو بيرسي مش بيلعب لوحده، في ناس حواليه كتير، الناس اللي بتلعب في ظهره مساعدان ان هو يظهر بالمستوى ده، الناس اللي حوالين بيرسي في الملعب مساعدان ان هو يظهر بالمستوى ده. لكن احنا قدرنا بمساعده الجهاز مره تانية ان احنا نطوره وان احنا نطلع منه باحسن حاجه ممكنه. هو بيأدي اداء كويس جدا لانه عنده من القوه والباور ان هو يقدر يساعدنا في كل ماتشات. Gut, wir brauchen natürlich die Fitness, wir brauchen die Lockerheit auch, die entscheidend ist. Aber wir haben jetzt schon 3 Titel geholt und wir wollen noch mehr. Also dementsprechend ist das Entscheidende die Konzentration der Spieler, es ist entscheidend die Fitness der Spieler, und da sind wir gut drauf. Und wenn der eine oder andere vielleicht eine Verletzung hat oder ein Problem hat, dann schauen wir das an. Und dann ist natürlich der Nächste, der dann reinkommen könnte, ist dann wieder entscheidend, dass er auch diese Leistung abruft. Und das hat die Mannschaft bis jetzt hervorragend umgesetzt. Und so wollen wir auch die nächsten Spiele bestreiten. بالتأكيد محتاجين لياقة بدنية كويسة، محتاجين إن احنا نكون مركزين على أهدافنا وإن احنا نكون بنتعامل معها بهدوء. احنا حصلنا لغاية دلوقتي في وقت قليل على 3 ألقاب، لكن احنا لسه متعطشين لألقاب أكتر من كده بكتير وعندنا أهداف أكبر من كده بكتير. بالتأكيد محتاجين لياقة بدنية، محتاجين القوة الفترة اللي جاية، محتاجين تركيزنا الفترة اللي جاية. ده هيجي بالشغل وهيجي كمان بان لو لا قدر الله لعيب مصاب او مش قادر او بعوضه بلعيب تاني في بعض الماتشات، ان اللعيب اللي ينزل برضو يكون على نفس الاداء ويدي نفس المردود. والفريق لغايه دلوقتي بيعمل ده بشكل عظيم جدا، الفرقه بتنفذ كل اللي انا عايزه احسن ما انا اتمنى كمان، واحنا ماشيين كويس جدا لغايه دلوقتي ونتمنى ان احنا نفضل على المستوى ده. Ich denke, dass das natürlich immer ein bisschen abhängt. Ich glaube, wir haben ein gutes Spiel gezeigt gegen Esperance auswärts, und wenn man dann 3-0 gewinnt und kein Tor bekommt, dann ist das sicher gut. Aber
Ich bin jetzt auch schon lange im Geschäft und ich weiß auch, wir haben das Spiel auch nochmals besprochen und wir haben auch gesehen, dass Esperance auch Möglichkeiten hatte, aber kein Tor erzielt hat. Und wir wissen, dass das jetzt im Rückspiel natürlich auch möglich ist, dass sie Tore schießen können. Und darum ist für uns wichtig, dass wir von Anfang an sehr konzentriert in dieses Spiel gehen. بالنسبة للشكل الأول من السؤال هو أما تلعب برا أرضك وتجيب ثلاث أهداف وما تستقبلش أهداف فبالتأكيد ده دليل على إن إحنا كنا كويسين أو أدينا أداء كويس جدا زي ما أنا كنت عايز ولكن في على الناحية التانية برضو ما ننساش إن الترجي لعب ماتش قوي وإن هو كان في أوقات كتير من المباراة مسيطر عليها وأضاع فرص وده اللي فرق معاه إنه ما جابش أهداف وده ممكن لقدر الله يحصل في ماتش بكرة عشان كده لازم بكرة نكون مركزين جدا ونتعامل مع الماتش بجدية وبتركيز عشان خاطر ما نسمحش ان يحصل فينا اي مفاجآت غير سعيدة Und das andere ist, Fußball ist leider kein Wunschkonzert, also wir können nicht auswählen, was wir gerne hätten. Und von daher habe ich eigentlich schon lange damit aufgehört, irgendwie, ich würde gerne lieber gegen die spielen als gegen die. Wenn wir ins Finale kommen sollten und das uns morgen gelingt, dann können wir dann Tag danach können wir das Rückspiel noch anschauen und dann nehmen wir das, was kommt. Und ja, das können wir nicht beeinflussen. أنا بقالي كتير قوي في الشغلانة دي وتعلمت منها إن كرة القدم مش مكان للتمنيات اللي هيجي هنقابله أنا مش بختار وتعلمت كمان في الشغلانة دي ما أقولش نفسي أقابل ده أو نفسي أقابل ده كرة علمتني ساعات أتمنى حاجة وتطلع مش كويسة إحنا هنخلص ماتش بكرة لو تأهلنا إن شاء الله وبنتمنى إن إحنا نتأهل بكرة لسه ما تأهلناش نتمنى نتأهل بكرة بعد التأهل بكرة إن شاء الله لو تأهلنا هنتفرج على ماتش التاني يوم السبت ونشوف المنافس اللي هيفوز وهنبتدي نستعد ليه ايا كان مين اللي هيقابلنا انا واحد واثق في فرقتي واحنا كلنا واثقين في بعض واحنا كسبنا ماتشات كتير بره ارضنا فده مش حاجه هتعطلنا خالص ان احنا ناخد البطوله يعني احنا زي ما قلت لك احنا بنشتغل وبنحضر لكل ماتش كل ماتش ليه ظروفه انت بتلعب بره ارضك بتلعب جوه ارضك كل ماتش ليه ظروفه كل ماتش ليه حساباته كل ماتش ليه تجهيزاته فاحنا بنشتغل بناء على ده وزي ما الكوتش قال احنا لسه ما نعرفش اصلا هنلعب فين ولا لاعب مين مجرد ما احنا دلوقتي كل تفكيرنا في ماتش بكره نخلص ان شاء الله ماتش بكره وبعد كده بقى نجهز ونحضر اللي جاي ان شاء الله